السلام عليكم إخواني أخواتي، أهلا ومرحبا بكم في تصحيح مباراة تعليم مادة الفيزياء والكيمياء دورة يناير 2018. La partie de chimie de solution aqueuse, la partie 2 titrage acido-basique. Donc, un bécher contient le volume VA égal à 20 ml d'une solution aqueuse d'acide chlorhydrique de concentration molaire Ca égale à 2,5 fois 10 à la puissance moins 2 mol par litre. Cette solution est titrée par une solution aqueuse d'ammoniac de concentration molaire Cb égale à 5 fois 10 à la puissance moins 2 mol par litre. هنا عطاني لي دوني pKa ديال NH4 plus NH3 هي 9,2. Donc il y a la constante d'équilibre associée à l'équation de la réaction du titrage I. قال لي نحسب كا ديال لا رياكسيون ديال التيتراج. نشوفوا بعدا شنو عندي هنا الاخوان. عندي واحد التيتراج اللي هي على هذا الشكل هذا. في البيشير عندي HCl عنده CA و VA، وفي البيريت عندي NH3 عنده CB. تفاهمنا؟ دونك هنا ليكواسيون دو لا رياكسيون هي هذه الاخوان NH3 plus H3 plus كتعطيني NH4 plus H2O. فاش كنحسب هنا كا ديال هاد لا رياكسيون هذا هي لا كونسونطراسيون ديال NH4 plus H sur هنا لا كونسونطراسيون ديال NH3 فوا لا كونسونطراسيون ديال H3 او بلس. دونك هنا كتساوي ليا هي 1 على كا. دونك شنو هي كا هنا؟ كا هي الكا ديال هاد لاصيد هذا اللي ذوبتو في الماء. هاد لاصيد بلس H2O كيعطينا H3 بلس NH3 هي كا. دونك هنا كنلقى هي 1 على كا. كندير ابليكاسيون نيميريك هي 1 على 10 لا بيسونس موان بي كا. فاش كندير لابليكاسيون نيميريك كنلقى 1.58 فوا 10 لا بيسونس 9 اللي هو الريبونس ديالي اللي هو الريبونس بي. On passe la question 9. Quel est le volume de la solution d'ammoniac nécessaire pour obtenir l'équivalence acido-basique faux? قال لك تحسب ليا في بي ايكيفالون. باش غنحسبو بلا غولاسيون ديكيفالونس. دونك هنا لا غولاسيون ديكيفالونس سي ا فوا في ا كتساوي سي بي فوا في بي ايكيفالونس. دونك في بي ايكيفالونس هي سي ا في ا على سي بي. صافي الاخوان سي ا في ا على سي بي. ابليكاسيون نيميريك كنلقى هادي هي لا فالور ديالها. دونك الريبونس هنا هو A. فاش كندير ابليكاسيون نيميريك كنلقى 10 مليلتر. On passe question 10. Juste avant l'équivalence يعني VB صغار من VB équivalence l'expression du pH du système réactionnel I. قال لك هنا خصنا نكالكولي le pH avant l'équilibre. Avant l'équilibre يعني شكون اللي مسيطر عندي في البيشير ديالي في لا سوليسيون ديالي اللي عندي في البيشير. كيكون مسيطر عندي لاسيد حيتاش عندي اسيد فور. دونك هنا البي اش غيكون على هادشي. غندير بعدا الاخوان هنا الطابلو دافونسمون يعني البي اش غيكون هو البي اش ديال واحد ديال لاسيد هنا الاخوان حيتاش لاسيد هو اللي مسيطر. غندير هنا غندير طابلو دافونسمون باش نعرف شنو كيوقع. شوف معايا هنا H3 او بلس NH3 كيعطيني NH4 بلس H2O. هنا عندي سي ا في ا موان سي بي في بي. هنا واحد ابسيلون طونفيغ زيرو. هنا سي بي في بي. هادشي افون ليكيفالونس. في ليكيفالونس هنا واحد ابسيلون اللي تقريبا طونفيغ زيرو. هنا سي ا في ا اللي كتساوي سي بي في بي ايكيفالونس. وهنا فاش كان ابخي ليكيفالونس في بي كبر من في بي ايكيفالونس هنا واحد ابسيلون طونفيغ زيرو. هنا سي بي في بي موان سي ا في ا. هنا غيولي عندي سي ا في ا حيت هو اللي نقص هنا. افون ليكيفالونس الان قلت لكم كيكون مسيطر عندي لاصيد. دونك البي اش كيساوي موان لوغ ديال الكونسونطراسيون ديال لاصيد. هنا علاش درت سي بريم حيت ماشي السي انيسيال. اتونسيون سي بريم هنا. وشنو كيساوي السي بريم؟ هو السي ا. شوف معايا هنا سي ا في ا موان سي بي في بي على في توتال لي في ا بلس في بي. ا ليكيفالونس عندي سي ا في في ا كتساوي سي بي في بي ايكيفالونس. كنغومبلاسيها هنا كنطيح هنا هاد ليكسبرسيون. دونك كنعمل هنا بواحد سي بي وكنوصل لهنا صافي. دونك راه
تري سامبل. كنلقى هذا هو ليكسبرسيون ديال بي اش ديالي كيساوي موان لوغ سي بي في بي ايكيفالونس موان في بي على في توتال اللي هو في ا بلس في بي. الريبونس اللي عندي هو ا. On passe la question 11. Pour VB égale à VB équivalent sur 2, le pH du système réactionnel vaut. هنا الإخوان attention faites attention. عندك شي واحد يمشي يدير ليا VB égale à VB équivalent sur 2 يقول لك راه pH كيساوي PKA. علاش هنا ما خداماش هاد القضية؟ لأنه avant l'équivalence عندي أسيد فور. واش أسيد فور الإخوان عنده شي KA؟ عنده شي PKA؟ دونك راه ما عندوش. دونك ديك العلاقة ديال PH كتساوي PKA فاش كيكون VB تساوي VB ايكيفالونت على جوج راه ما خداماش هنا. اتونسيون شي واحد يمشي يدير هاد القضية هادي لأنها ما صالحاش هنا. فاش كيكون عندي أسيد فيبل في البيشير ولا باز فيبل في البيشير تما كلام اخر تما نقدر نديرها. هنا لا. فاش كتكون عندي شي حاجة فوق أسيد فوق ولا باز فورت في البيشير ما خداماش ليا ديك العلاقة دونك نساها. كنرجع للغولاسيون الاولى اللي عندي كنرجع لهادي وكنغومبلاسي هنا في البلاصه فين بان ليا في بي كنغومبلاسي ب في بي ايكيفالونس على جوج صافي. دونك هي اللي كنديرها الاخوان هنا بي اش كيساوي موان لوغ ديال هادشي كنعوض في بي ديالي في بي ايكيفالون على 2. فاش كنعوضها في في بي او على 2 كنوصل لهنا موان لوغ ديال سي بي. هنا في بي ايكيفالونس موان في بي او على جوج كتعطيني هي في بي او على جوج هي ديال الاخوان والدو كنهبطها لتحت هنا صافي. كندير واحد لابليكاسيون نيميريك كنلقى بلي البي اش ديالي كيساوي 2. دونك الريبونس اللي كيتناسب مع هادشي ديالي هو الريبونس دي. اون باس للكيستيون 12. قال لك on néglige l'influence des ions H- sur sigma pour VB supérieur à VB équivalent. L'expression de la conductivité sigma de la solution s'exprime en fonction des données des textes et des conductivités molaires et ioniques par la relation. قال لك هنا فاش كيكون VB يعني هنا كنهضر لك على après l'équivalence VB كبر من VB équivalent قال لك غنيجليجيو الاش او موان. قال لك سير عطيني ليكسبرسيون ديال سيغما مع العلم ان اش او موان نيجليجيتها لك. غنشوفوها الاخوان هنا. دونك هنا ليكسبرسيون دو سيغما بور في بي كبر من في بي ايكيفالون. دونك فاش كيكون عندي في بي كبر من في بي ايكيفالون لي اش 3 او بلس راه كيكون الكونسونطراسيون ديالهم نيجليجي كيساوي واحد ايبسيلون اللي كتمشي للزيرو. رجع معايا هنا للطابلو دافونسمون. ها هو الطابلو دافونسمون هنا. شوف معايا هنا لي اش 3 او بلس راه الكونسونطراسيون هنا ديالهم راه تقريبا ايكالا زيرو دونك راه نيجليجي. و اش او موان قال لك نيجليجيوها. شنو غيبقى عندي هنا تيأثر على سيغما؟ غتبقى عندي ان اش 4 بلس و سي ال موان. سي ال موان راه واحد الايون اللي هو ما كيدخلش في التفاعل كيسموه متفرج يعني كيبقى عارف يتفرج. دونك هنا ما كينقص ما كيزيد ما كيوقع ليه والو كيبقى هو مبارك بلاصتو ولكن كيأثر في سيغما صافي الاخوان. دونك سيغما الا تنيجليجا اش 3 او بلس و تنيجليجا اش او موان غتولي عندي هذه هو ليكسبرسيون ديال سيغما. وهنا باش نحدد هاد لا كونسونطراسيون ديال ان اش 4 بلس رجع معايا للطابلو دافونسمون باش تفهم شحال كيساوي لا كونسونطراسيون ديال ان اش 4 بلس. هنا هو سي اف في ا صافي لو نومبر دو مول. دونك الا بغيت لا كونسونطراسيون هو سي اف في ا نقسم على في توتال. وهنا راه يقدر هنا السي ال راه كيكون هنا بلس سي ال موان يعني السي ال موان حتى هو غيكون عنده لا ميم نومبر دو مول و ميم كونسونطراسيون ديال ان اش 4 بلس. غيكون عندي هنا بلس هنا واحد السي ال موان ما درتهاش صافي الاخوان. هنا في ليكواسيون غتزيدو بلس سي ال موان لانه ما كيأثرش هو داكشي علاش ما درتوش. دونك ولكن هنا في السيغما راه كيدخل. دونك هنا اش دوزو بلس سي ال موان هنا. دونك سي ال موان غيكون عنده حتى هو سي اف في اف في لو نومبر دو مول ديالو يعني لا كونسونطراسيون ديالو غادي نرجع لهنا راه غتكون هي نفس لا كونسونطراسيون ديال سي ال ديال ان اش 4 بلس. دونك هنا كنفاكتوريزي صافي الاخوان بهاد لا كونسونطراسيون
وكنوصل لهذا هو ليكسبرسيون ديال السيغما. الريبونس الصحيحه عندي هي سي. دونك البارتي 2 كنساليو منها، نتلاقاو ان شاء الله في البارتي 3. لا تنساو الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد دائما، وبالتوفيق ان شاء الله.